والكلام ده. تعالى بقى مثلا نشوف لو انا عندي بواب. برضه انا هحط ده على الفلور اهو واقول له هايت. وممكن اجي على الوول دي كده واعمل لها هايت برضه، مش محتاجها دلوقتي. او اسيب دي واجي ابدا ابص انا هعمل الابواب بتاعتي ازاي. يعني انا لو عندي باب، انا المفروض ان انا عندي هنا الحتت دي كده كلها ابواب. ادي باب اهو من هنا، وباب من هنا، وباب من هنا. فانت حلك البسيط خالص ان انت تيجي تقوم عامل حاجه كده مثلا 90 سنتي في عرض مثلا 50، عرض اكبر من عرض الباب. تمام. واجي امسك ده كده، وطبعا ان انا اتاكد ان انا معمول له سيت بوينت في الحته دي. واجي هنا كده عند الكتف ده، واتحرك 12 سنتي زي ما احنا بنثبت الاكتاف بتاعتنا. اتحرك 10 جوه، واخد نفس ده كده كوبي. او انا اسف، انزل سيت بوينت الاول وانزله تحت خالص هنا، واقول له كوبي اهو هنا كده. وهنا كده مثلا، طبعا انا مثلا ممكن احتاجه ان انا اجيبه هنا، فاجيبه للاخر اهو، واقول له اتحرك 12 سنتي. نفس الكلام برضو هنا اهو بلاين كده. وامسك التلاتة دول كده، واقول له ايه اكسترود كيرف 220 اللي هو ارتفاع الباب. واقوم جاي قايل له بوليان سيرفيس اه. بس كده يبقى انت كريت الايه، الباب بتاعك. تمام. تمام. طيب انا يا باشمهندس خالد عندي ايه تاني يا باشا؟ احنا كمان عندنا ايه؟ عندنا الواجهات الخلفية، السطح والجنوب او الجنبين في الحاجات اللي هي متكررة كتير دي. فده حله بسيط خالص. ان انا كمان بعد ما اجيب ده، وبعد ما احط السطح بتاعي هنا اهو، احطه هنا كده، هيبقى عندي كام نقطة. ادي عندك هتلاقي هنا ممكن تعمل ايه، ممكن تيجي تقوم جاي مثلا عندك اهو، ادي ده كده خط جميل اهو. واقوم جاي بالراحة خالص عامل كوبي، واخد كوبي اهو. وانا ضغطت كده، واقوم عامل ايه بقى، اقول له from last point و last distance و use last direction. يعني اختار اخر اتجاه انا مشيت فيه، واخر نفس اخر مسافة، ومن اخر نقطة انا بقف عندها اهو. وتكرر له الامر لحد ما انت ايه، تنهي الموضوع. واجي اخد دول كده واضغط alt، واجي هنا هحتاج بس ان انا امسكهم كلهم واقول له سكيل 1 دي، وامسك من فوق خالص من اخر نقطة بتاعتي وايه، واجيبها لحد هنا. واجي برضو نفس الكلام اقول له كوبي اهو، واجي هنا واقول له يس يس يس، واقوم ايه، محرك حاجتي كده بس لحد اخر حاجة انا ايه انا محتاجها. تمام كده انا عملت حاجة مهمة في الواجهة او في المدخل بتاع البيت. ارفعها لحد الدور الاول اهو، واديله اكسترود كيرف مثلا بالسمك كده. ويبقى انا كده مثلا عملت ايه، اقول له مثلا entrance wood، entrance wood مثلا. واقوم جاي له ده هيتفضل عندي بالعرض. هعمل نفس الفكرة اللي انا عملتها، اللي هي هجيب دي كده اهو، واخد alt واتحرك. هو انا كده خدت كوبي اهو، ومثلا اتحرك معاه لحد ما اظبط اموري اهو. وبرضه سكيل 1 دي، ادي النقطة الأولى وادي النقطة التانية. أنا عايز أطول مش عايز أصغر، فأنا هروح لحد ما أنا عايز أقف. وأجي برضو هنا نفس الكلام، أخد كوبي. بس أنا هنا عشان ده مش كيرف فأنا مش عايز أتحرك بيه، هسيبه زي ما هو واقف. وأبدأ مثلا إن أنا آه، طب أقول لك أنا ممكن مثلا إن أنا أجي أخد كوبي كده، وآخد ده ريفرنس عشان يفضل فوق أهو. وأعمل كده وأجي مثلا أقول له from last point last distance. وأبدأ إن أنا إيه، أمشي معاه كده. ممكن تعملها ان انت تعمل كونتور عادي، مفيش مشكلة برضو، ده برضو امر وارد، مفيش اي مشكلة منه. تمام. ممكن تاخدها كوبي براحتك، ممكن تعمل اري في اكتر من طريقة، مش هنختلف فيها يعني. وامسك يا باشا كل ده، واقول له سكيل 1 دي، واجي هنا كده اهو. وكده نبقى خلصنا الحتة دي.
تمام، اجيب له بس عمود هنا، هعمل عمودين عادي خالص، عمودين اهو، واخد ده كوبي اهو، وامسك ده وامسك ده واقول له اكسترود كيرف بس. اجيب ده بقى هنا عشان يبقى الامر منطقي يعني كده مثلا بس. واجيب واحد كمان هنا برضه عشان تبقى الدنيا ايه، لوجيك برضه، ما نبقاش احنا موسعين الدنيا قوي. تمام. تعالى بقى نيجي للواجهة، الحتة العريضة مثلا زي دي اعمل فيها ايه؟ طبعا هنا عندك هيبقى عندك شباك. ازاي تعمل الشباك ده؟ ان انت هتيجي في الحتة دي، طبعا احنا بنوحد العتب بتاعنا واحنا شغالين، ودي معلومة للناس اللي ما تعرفهاش عشان سوق العمل. بتوحد عتبك اهو، واجي اخد من ده كوبي، احطه فوق خالص. انا عندي ارتفاع الدور 42، وانا العتب بتاع الباب بتاعي كام؟ 22، يبقى انا هنزل من هنا 20 سنتي، واخد من ده اكسترود. وبناء على الحاجة بتاعتي، او على ال... الشباك بتاعي، بعمل الارتفاع اللي تحت. انا خدت 20 سنتي، يبقى كده فاضل عندي 22. لو عملت الشباك بتاعي مثلا متر 20، لو عملت ارتفاع يعني العتبة من تحت متر 20، يبقى انا كده عندي شباك متر. اقول له اكسترود كيرف متر 20 مثلا، ويبقى انا كده عندي الايه الشباك. طب لو انا عندي كل واحد من دول كده لوحده عايز اجمعهم، تعمل له بوليان يونيون عادي اللي بره دي. طب لو الشكل ده لسه موجود وعايز تبقى الحاجة نظيفة، تقول له ميرج اول كولابوريشن فيسز. تمام. بعدين باجي باخد الحواف بتاعتي، ممكن امسك الشكل كله واعمل له لوك، واجي هنا كده، واحد، اتنين، تلاتة، اربعة، خمسة، ستة، سبعة، واقف عليه، واتاكد بس ان دي كده ايه، على نفس المحاذاه بتاعته، واقول له اعمل لي الاول اكسترود كيرف عشان اديله سمك، واقول له الدايركشن بتاعي هيكون مثلا في الاتجاه ده، باخد له ريفرنس اهو، واقول له سوليد يس، اقول له مثلا يكون 10. لقيت الدنيا مفتوحه، يبقى كده الشكل ده في حاجه ممكن تكون مش مظبوطه، فامسكه كله واقول له سيت بوينت، واقف على الاكس وايه، واخليه كله بنفس المحاذاه. عشان ايه؟ طالما انا عامل اكسترود كيرف وعامل السوليد يس وما اتعملش، يبقى كده في حاجه غلط. اقول له 10، واعمل كونتور بدل ما اعمل الفكره اللي كنت عاملها من شويه تحت، او كونتور، واجي في الاتجاه ده كده اقول له كل 20 مثلا، واعمل دول جروب. اي حاجه عندك فيها ماتيريال كتير او اوبجكت كتير اعملها على طول جروب، واقول له 10 بس. وممكن تيجي تفتح الشباك ده زي ما احنا فتحنا الابواب، تجيب برضو بوكس، تعمل بوكس وتخلي البوكس ده ايه، يخترق الحاجات دي بس. وتكمل على نفس المنوال للباقي بتاع كل حاجة من الحاجات دي، وواحدة واحدة كده ايه، تبدأوا من ان انتم تلاقوا الامور تتضح معاكم. هتيجي بقى مثلا تعمل ما هو حوالين الفيلا عادي خالص برضو. ممكن تقوم جاي هنا تعمل ده ستون، وبعدين تعمل جراس، وتبدأ تعمل ايه، تعمل حاجتك. اللي هو مثلا انا جيت اهو، ده كده الجدار بتاعي مثلا، دول الستون جنب بعض اهم، كده اقوم ماسك دول كده، واقول له كوبي مثلا، واقول له برضو نفس الفكرة مثلا دول اهو، وامسك ده كده، واقول له مثلا ستون، واقول له بلانر سيرفيس. نفس الكلام اجي هنا بلانر سيرفيس، تلاحظ ان انت الاتنين فوق بعض، فالدنيا مش مظبوط، فتقوم ماسك دول كده وحاططهم على الستون ده اولا، وماسك ده لوحده وتحطهم على الجراس. بعد ما تروح للريندر مود تمسك دول كده مثلا، وتديله سمك صغير اوفست سيرف، وتقول له مثلا واحد بس. هتلاقي الحجارة طلعت واتضحت ايه مسار الشكل. طبعا ممكن تكبر ده برضو من هنا 5/10 كده صغيرة، تديله ده يكون أخضر اهو. وما إلى ذلك، وتكمل بقى. بس انت مجرد ما تحط الإزاز بتاعك، وتحط الكونتور هنا، وتحط كونتور نفس الكلام هناك، هتعمل برضو نفس فكرة الباب هناك، نفس الكلام. هتمسك تعمل ما بين الاتنين دول مستطيل كده، وتاخد منه كوبي بالراحة خالص اهو هناك اهو. تمام. ممكن بس تصغره شوية سكيل 1 دي اهو، وتقوم ماسك ده وماسك ده ورافع وطالع بيه سيت بوينت لحد فين، لحد هنا، وتقوم نازل بيه اكسترود كيرف 20، بس 20 سنتي بس.
وتقوم مثلا جاي يا سيدي راسم خط هنا كده اهو، خط هنا كده، وتقول له اكسترود كيرف 22، وتقوم جاي حاطه على الضوء، وتقول له يا سيدي مثلا الدور ده اعمله وليكن برتقاني مثلا، لون الخشب. بس وتديله اوفست سيرف صغير كده، سمك الباب مثلا وليكن 2 بس. وتاخد كوبي اهو الناحية التانية هناك، لقيته كبير وداخل في الحيطة، اقول له سكيل 1 دي يا سيدي، ولا تزعل نفسك. ادي النقطة الأولى، دي النقطة التانية، أنا عايز أصغر، وادي الريفرنس بتاعي اهو. بس تمسك ده وتمسك ده وتمسك ده وتمسك ده، وتقول له بوليان، وتقول له ميرج اول كوبلانر فيس، فتلاقي الشكل طلع سموث ونضيف معاه. بس لقيت الدنيا مش مظبوطة هنا ولا في حاجة غلط، تقوم ضغط كنترول شيفت وماسك السيرفس بتاعك ده بس، وتقول له سيت بوينت وعلى الاكس، وتقوم بريفرنس اهو. بس كده الدنيا تمام. بس يا سيدي هي دي الفيلا. تلاقي بقى ان انت بتقفل الابواب لوحدها، الستيرز لوحدها مثلا، احنا بس ما حطيناش الستيرز على لير لوحدها اهو. الستيرز لوحدها تمام اتمسحت، الفلور لوحده تمام، عندك الوول لوحدها مثلا. ممكن ناخد دول، نعتبر ان دول مثلا كده ايه، اه اقفل بس الفريم ده كده وامسك ده كده، اقول له ان ده مثلا elevation، واقوم ماسك ده كده وحطه لوحده. ده على لير تاني ولير غلط، فانا اقول له مثلا المفروض ان ده entrance wood. نفس الكلام هنا قلنا entrance wood، كل ده entrance wood. ممكن اعمله يعني برتقاني محروق شوية كده مثلا. بس فده بشكل عام يعني الامور بسيطة جدا، البرنامج سهل جدا جدا جدا. طبعا دي عشان مفتوحة احنا محتاجين ان احنا نقول له untrim، ونيجي عند الحتة دي كده ونقفلها فيقفلها. اظهر حاجتي بقى والدنيا تبقى تمام وبس. واي حد فيكم عنده أي اسئلة، اي حد عاطل في اي حاجة يكلمني فورا وهنكمل. ونتقابل ان شاء الله في دروس الجراس هوبر. اشوفكم على خير.